أقدر منتدى ربعي وأحشم جملة العقال، وأقدر هرجة الطيب اليا من جات مليانة، وأقدر كل رجال يحشم الكيف والفنجال، وأقدر حشمة الطيب شراذم ناس تعبانة، وبدمح غلطة الجاهل اللي جتني من الجهال، ولا لي في علوم المهزلة مطلب ولا خانة، أعرف أن التشدق والملاسن مهنة الدلال، وأعرف اللي على هرج القفا ما يمرح لسانه، وأعرف اللي تسلل سلها الطاعون والسلال، على الغرة مع الغفلة يغير البيت جيرانه، وأنا لولا الحياء والله وأقدر من وفاي رجال، قدحت النار من زندي على اللي شب نيرانه، وفصل فوق هالمعنى على قد الولد تفصال، وسمر بالحديد الصلب حنجرته ولحيانه، اليا مني حكمت القول أحرك في البشر زلزال، واجي وادي ملوك الجنة صامخ كل زيرانه، واخليها تجاريني على المسحوب والموال، يا ليل مدرب الفرقة يكسر كل طيرانه، حبيبي قصر علومك وقفل موجة الارسال، ترى راعى المثل قاله لسان ابن ادم حصانه، تطولها تقصرها ترى ماني قصير حبال، واذا ميت زعل قلنا عساها موتة ديانه، اعرفك من شيخ ولا عقيد ولا ولد خيال، ولعل الله يعيق اللي سواتك عاق شيبانه، أنا انذرتك ربيع أول وحذرتك شهر شوال، لكن روحك لها عامين يا ابن الناس مرضانه، أنا ماني ردي عزوم يا ماكر ويا دجال، وضماير بعض خلق الله لها كم عام خربانه، مدى منك جمل تهدر تراني للجمل جمال، وترى الجاري ولد جاري يعيش بحكم عمانه، أنا ماني العرض الناس وهروج القفا ختال، أنا يا فلان لي ذمة وخاف الرب سبحانه، وتبي بكرة نهار العرض الأكبر تعرض الأعمال، وكل يجد أعماله ويلقى وجه ديانه، ما بي قربك ولا شوفك ولا أبغالك رقم جوال، أبيعك واشتري رجل وفي والصدق عنوانه، عطيناك النصيحة والكلام الزين راس المال، وإذا تبغى الردى كل الرقص للشر شيطانه، يقولون العقل نعمة ولا لك في قصار طوال، وكل يازن الدعوة على كيفه بميزانه.